جيم مشهور في المحلة حاطط كاميرات في غرف تبديل الملابس للسيدات. تعال اقول لك ايه اللي حصل في جيم مشهور في المحلة. واحدة داخلة بتغير في غرفة تبديل الملابس جوه الجيم، اكتشفت ان في كاميرا بتصور كل السيدات اللي بتخش الغرفة دي علشان يغيروا هدومهم. البنت ديت كلمت والدتها على طول، اللي طبعا بدورها جت لغاية الجيم علشان تتكلم مع أحد المسؤولين في الإدارة بتاعة الجيم دي. وكان تبرير المسؤولين إن الكاميرا دي محطوطة بس كده، هي مش شغالة ولا حاجة ومتعطلة. لكن طبعا الأم ما سكتتش وحررت محضر يعني في الاسم. وطبعا لما جم المصادر الأمنية اتحركت وصدروا الكاميرات اللي في المكان، لقوا ان الكاميرات بالفعل شغالة، وتم القبض على 2 من اللي شغالين في الجيم ده. طبعا موقف غريب ولكن وارد جدا انه يحصل. فرسالتي لكل بنت بتتمرن في جيم، سواء الجيم ده ميكس او جيم رجال سيدات بس يعني، خلي بالك جدا من اي كاميرات محطوطة في المكان. انتوا بقى قولوا لي في كومنتات ايه رأيكم في الكاميرات اللي بتبقى محطوطة سواء في جيمات او غير جيمات وبيصوروا بيها البنات بالطريقة البشعة دي.